اشنو اللي ما كيحملش فيك الراجل؟ هاد الصفات الا كانوا فيك امشيتي خلايا المصيبة. السيطرة، الراجل ما كيحملش اللي تسيطر عليه. نعاود لك عاكي الخرافة. وانت غتهربوا لي، والله انت غتهربوا لي. خلاتها اختنا اللي طلقات موصفه العيالات ما سيطرة وما الشيك مسطرة. تيريرين تيرين تيريرين تيرين تيريرين تيرين. سيري تكمشي، سيري تكمشي. الجينات، الطبيعة ديال اي راجل عادي، الراجل اللي راجل كتقول لازم يكون هو اللي كيحكم في الدار. الضد او ما يسمى بالعناد او ما يسمى بالعكس، هذه اسوأ صفة ولات في العيالات بزاف هذا الزمان. الراجل كيعشق المراة اللي كتسمع الهضرة، الكلام، كتصنت ليه. هذيك هي اللي كتكسب الراجل، ماشي المعكسه. هي المعكسه راه اللي كتفهم، راه بدوك شوية ديال الطاعة اللي كدير ليه كتخليه حتى هو يدير ليها اللي بغات، تصنت ليه في دوك شوية ديال ديري ليا شهيوات، صاوبي ليا شي لعيبة وداك الشيء. او من بعد عطية حبيبي واحد l'ensemble زوينة بغيت نلبسها لك، ما يكبرهاش فيك. حبيبي واحد السنيسله ديال الذهب عجبتني نديرها لك، ديما ديري لي ديك لعيبات لك، ما يكبرهاش فيك. بغيتي تعرف المزيد؟ ايه زلجات. ايوا دير ليا وراك ليا على ديك abonner و j'aime و like و partager. ايوا قالب سعود ادوز بخير.